صف الأول، ما هو عنوان درسنا السابق يا أبطال؟ كتاب مكتوب. أحسنتم. ماذا تعلمنا في الدرس السابق؟ ماذا تعلمنا؟ حرف الك في بداية كلمة الكلمة، وحرف الك في وسط الكلمة. أحسنتم. وعنوان درسنا اليوم؟ عنوان درسنا اليوم؟ يا المطر. ما عنوان درسنا اليوم؟ يا المطر. يا المطر. يا المطر. يا المطر. يا أحسنتم يا حلوين. عنوان درسنا لهذا اليوم مياه المطر. أحسنتم. هيا يا أبطال، سنقرأ درسنا لهذا اليوم بعد أن قمنا بكتابة الدرس وتركيبه على السبورة. سنقرأ قراءة مقطعية حسب التأشير. يساعدوه. عيدوها. أحسنتم. ممتاز. هاء آخرية منفصلة. هذه ممتاز. هاء آخرية منفصلة. وهذه يا أبطال متصلة. ممتاز. والآن لنقرأ قراءة معتدلة بصوت واحد. يساعده. أحسنتم. ممتاز. تصفيق صف الأول. هيا يا أبطال، لنقرأ معا نشيد الأبطال. شكرا للأطفال الشطار.